بنشوف كل يوم وبنسمع عن ناس عيا شديد ملوش علاج، أو ناس ماتت، أو عندها طفل وحيد والطفل يموت، أو أمور صعبة فيها كوارث وفيها أذى وفيها وجع. وهنا نسأل نفسنا، ليه ربنا يخلق شر كده في العالم؟ الحقيقة ربنا ما خلقش شر في العالم. تقولي ما خلقش الشر، امال احنا شايفينه ده ايه؟ ارجع للخليقة بتاعت ربنا الأولى. ربنا لما خلق العالم ما خلقش فيه شر، ده خلق آدم وحواء في جنة مفيش أحلى من كده، لا فيه كوارث ولا حتى حيوانات مؤذية، مفيش شر. ربنا خلق الإنسان عشان يعيش في خير واستمتاع وانبساط. تقولي امال اللي احنا شايفينه ده ايه؟ أقولك اللي احنا شايفينه ده نتيجة اختيار الإنسان بحريته للحياة اللي احنا عايشينها دي. آدم وحواء كانوا عايشين في حضن ربنا، مفيش أحلى من كده. لما اختاروا يخرجوا براه ظهر الفساد، والطبيعة قلبت عليه وهو قلب على الطبيعة، بقى ياخد منها بطمع وهي تديله بطمع. ربنا ساعة ما خلق الإنسان خلق كل حاجة صالحة. ربنا خلق الجمال، الإنسان هو اللي حوله لشهوة. ربنا خلق الزواج، آدم وحواء، الإنسان هو اللي حوله لزنا. ربنا خلق الأكل والاستمتاع بالأكل، الإنسان هو اللي حوله لنهم وشراهة. ربنا خلق عطايا، الإنسان حولها لطمع. ربنا خلق خير، الإنسان هو اللي حوله لشر. طيب ربنا باصص للشر ده وساكت؟ صحيح مش هو اللي خلقه، مش هو مصدره، بس إزاي يسكت عليه كده؟ مش هو بيحبنا؟ مش هو ما يرضاش يشوف أم بتعيط على ابنها؟ مش هو ما يرضاش يشوف أطفال اتيتموا؟ الحقيقة ربنا ما يرضاش. تقولي دي كمان ربنا ما يرضاش وسايبها؟ أقول لك الدليل. ربنا لما نزل على الأرض وتجسد وشوفناه بعينينا وتعاملنا معاه، هل يا ترى شاف ابن أرملة نايين ميت وسابها؟ لا، قومه. شاف لعازر ميت، شاف مريم ومرثا بيعيطوا، سابهم؟ لا، عيط جنبهم وقوم لعازر من الموت. علشان كده لازم نصدق إن ربنا مش مصدر للشر، وربنا بيتضايق من الشر، بيتضايق. اوعى تفتكر إن ربنا بعت إنسان قاتل عشان يقتل واحد ويتم عياله. أبدا، ربنا مش هو اللي زقه، اللي زقه ده شره أو الشيطان. ربنا متضايق من اللي بيحصل. تقولي بس كل حاجة بسماح من ربنا، ليه سايب إن ده يحصل؟ أقول لك بسماح من ربنا لأنه ما بيتدخلش في حرية الإنسان، ولكن، وكلمة لكن تحتها 100 خط، كل الأشياء تعمل معا للخير للذين يحبون الله. حتى الأذية دي ربنا بيركب بازل جنب بعضها للأفضل. ربنا يسمح بكل حاجة بمقدار. الشيطان جرب أيوب بس بمقدار ما يقدرش يتعداه. أمين هو الله، صحيح سايب حرية الإنسان وحرية الشر، لكن ربنا حاطط لكل أمر حدود. الله ضابط الكل من أجل مصلحة ولاده. ثق في كده. لما تشوف شر قدامك افتكر 3 كلمات: ربنا ما خلقش الشر، ربنا مش حابب الشر، لكن ربنا بيحول الشر لخيرك لأنه بيحبك.